الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا من مطبخ صفوة النعم، اليوم اخواننا السعوديين والمصريين والكادر اللي موجود داخل المطبخ حبوا يهنئونا بفوز العراق بالمرتبة الأولى عالميا في تنظيم الحج. طبعا الشكر موصول إلى سماحة الشيخ سامي المسعودي وسماحة الأستاذ حج مظفر اللي كان مسؤول على بعثة الإطعام، والكل الطهاة اللي موجودين، والاخواننا بالنقل واخواننا بالصحة وكل الكادر الإداري. نحب نبارك لكم، والاخوان السعوديين واخواننا المصريين يحبون يباركوا لكم. اليوم سوينا هاي الكيكه وهاي الحفلة مباركة لكل اخواننا اللي موجودين ببعثه الحج. كلمة شيف احسن. طبعا شوفوا الكيكه، العلم العراقي والعلم الاخوان السعوديين، مطبخ صفوه النعم. مبروك لبعثه الحج، واحنا نقول لهم ان شاء الله مشكورين، ويبقى شعارنا يتدلل الحجي.